الثورة تعدى عليه ابو رياض محمد حمادين فرع عفرين. احنا كثوار ظلم 2011 بنقولها اليوم وبكره، لا انت ولا منصبك راح يحميك، وبدك تعاقب انت والشبيحه العناصر اللي تهجموا عليه. هذا تشبيه. بس الله اكبر. بس تشبيه الشرطه العسكريه. وانا اسمع وانا اسمع دقيقه شوي وانا قاسم الجاموس بقولها شخصيه لابو رياض، يا انت يا نحن بهالمكان بهالثوره، والثوره مو لك. فهمت؟ الله اكبر. شوفوا ضخ منصبك يا كلب.